Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue في une nouvelle vidéo Inch'Allah. اليوم غادي نكملوا le module ديالنا ديال la comptabilité analytique d'exploitation وبالضبط le chapitre ديال l'inventaire permanent des stocks. اللي ما شافش la vidéo précédente يمشي يشوفها. راح ندرنا la méthode ديال CMUP après chaque entrée ou période de stockage. وإن شاء الله اليوم غادي نشوفوا la méthode FIFO. بون كيف ما كتشوفوا معايا هنا كتبان لكم لا ميثود دو لوفويسمون دو ستوك كاينه فيفو ليفو. وعطيتكم ان اكزامبل بور بيان كومبري هاد لا ميثود فيفو. L'exemple, les mouvements des stocks de matières premières sont indiqués ci-dessous pour le mois de janvier 2017. Très bien. Le 2-1 stock de 200 kg à 20 درهم le kilo. بمعنى هذا لو ستوك انيسيال. شنو كان عندي في لو ستوك قبل ما غادي نبدا ندير لي موفمون. Le 3-1 عندي سماك واحد لونطري numéro 1 مهم هذاك غير le numéro 800 كيلو à 18 درهم le kilo. Le 4-1 عندي sortie de 300 كيلو. Le 10-1 عندي entrée à 16 درهم le kilo. عندنا 400 كيلو يعني 400 كيلو à 16 درهم le kilo. عندي après كاين le 21 واحد le sortie ديال 600 كيلو. le 25-1 l'entrée ديال 200 كيلو à 15 درهم le kilo. et le 31 dernièrement sortie ديال 250 كيلو. Travail à faire, établir la fiche de stock selon la méthode FIFO. Deuxième question, établir la fiche de stock selon la méthode LIFO. وكيف قلت لكم انا في الاول تاع الفيديو ان شاء الله اليوم غادي نخدموا غير la méthode FIFO. دونك في solution باش نشوفوا كيفاش كنتعاملوا مع دونك في لا سوليوشن كيف كنت قلت لكم ديما لافيش ولا لو تابلو ديال هاد لي 4 ميثود يعني كو سا سوا سي ام او بي بلي دو ميثود ديالها ولا فيفو ليفو راه كيتريبريزونطاو بنفس لا مانيير بنفس الطريقه. كتكون دات ديزينياسيون اونطري بلي 3 كولون ديال لا كونتيتي بري انترمونطون سورتي اي لو ستوك. داكوغ اول حاجه كانت عندي ان ستوك انيسيال. ان ستوك انيسيال في لو 2-1 باش ب 200 كيلو بري unitaire ديال 20 درهم. دونك 200 fois 20 est égal à 4000. je parle في هاد هنايا est égal à 4000. دونك sortie هادي راه ماشي sortie كنعاود نكتبها في الستوك. 200 عندي في لو ستوك بمعنى 200 كيلو ب 20 درهم est égal à 4000. la valeur 4000 dirhams. le 3-1 كانت عندي واحد لونطري ديال 800 كيلو ب 18 درهم. كنت ديما كنقول لكم كيف قلت لكم في لا فيديو بريسيدونت ونعاود نقول لكم ديما لونطري لا فالور ولا لو بري يونيتير ديال لونطري ما كنحسبش ما كايناش شي قاعده باش نحسبوا انا حيت داكشي سا ديبون لونتربريز مع سون فورنيسور. لا نيغوسياسيون ما بين لو كليون ولا لونتربريز مع الفورنيسور ديالها. داكوغ دونك عندي هنايا انطري ديال 800 كيلو ببري يونيتير ديال 18. دونك 800 fois 18 تعطينا 14400. دونك هذه ماشي سورتي. غنمشيو نشوفوا الستوك. هنايا غادي نحبس في لا ميثود ولا في لي دو ميثود ديال سي ام او بي كو موين يونيتير بونديري ما عمرنا ما كنكتبوا في ستوك تنقولوا بلي مثلا عندي هاد لا مارشانديز بلو بري فلان فلاني اي دوطخ مارشانديز بلو بري فلان فلاني. جو بارل مارشانديز دونك ممكن انه يكون ماتيير بروميير ممكن انه يعني مثلا نقول مارشانديز يعني ان جينيرال. داكوغ كنا ضروري كنا كنحسبوا كانت عندنا واحد لا فورمول ديال سي ام او بي بلي دو ميثود كل ميثود بالفورمول ديالها كنحسبوا شحال لو بري يونيتير فاش غنلاقي دو ستوك او بلوس يعني جوج ديال لي ستوك او اكثر و دي بري يونيتير ديفيرون. داكوغ يعني كيكون عندي ان ستوك انيسيال بالبري وديك لونطري بان بري واحد اخر يعني كيفاش نلقى ما بيناتهم ان بري يونيتير يعني اللي يجمع هذا ويجمع هذا. هادو في سي ام او بي. اما هنايا في الفيفو ليفو لا كل حاجه بوحديتها. بمعنى انا في لو 3-1 فاش درت ديك لونطري ديال 800 ديال كيلو ب 18 درهم شنو تنقول انا ديجا عندي ان ستوك انيسيال ب 20 درهم وديك لونطري درتها ب 18. ما غنلاقيهمش ماشي نفس لو مونطون كي كانوا نفس لو مونطون نفس لو بري يونيتير. واخا داكوغ غادي ندير 200 بلس 800 وغنحط مثلا كانوا 20 غنحط لو بري يونيتير 20 ونحسب لو مونطون. هنا لا داكشي باش في الفيفو ليفو كنكتب
الاولاني بوحديتو والثاني بوحديتو، مع العلم انني ماشي بحال مثلا نكتب 800 ب 18 هي الاولى والثانيه هي 200 يعني كيف ما بغيت نكتبهم، لا كنحترم لا هيرارشي ديال لو ستوك الاول وانا غادا اللي كان عندي في لا مارشانديز اللي كانت عندي في الستوك الاول وانا غادا، اللي دخلت الثاني اللي دخلت الثالث اكسيتيرا. داكوغ، بمعنى هاد 200 هادي، هاد 200 كيلو اللي المهم بصح هادي، بمعنى هاد 200 هادي جو دي بيان هاد 200 كيلو هادي هي اللي كانت عندي في الاول قبل ما غندخل هاد 800. داكوغ، يعني اوتوماتيكمون غنكتبها هي الاولى وهذه هي الثانيه. انا غنجي نشرح لكم من بعد مور هاد لوبيراسيون، غنشرح لكم كيفاش علاش خصنا نحترموا ديك لا هيرارشي، ها اللي دخلنا السطوك الاول ها الثاني ها الثالث اكسيتيرا. من بعد كانت عندي واحد السورتي ديال 300 كيلو، وفي السورتي بيان سور ما تيعطيوكش لو بري اونيتير. هنا غادي نشرح لكم الفيفو كيعني first in first out، اللي دخلات لك الاولى هي اللي غتخرجي الاولى. داكوغ، بمعنى انا كانت عندي السورتي ديال 300 كيلو، ما غنمشيش نخرجها من ما عجبني نخرجها هي من هاد 200 غنخرجها من هاد 800، لا بالترتيب اللي دخل عندي في لو ستوك الاولاني هو اللي غيخرج منها نخرج، ما كفانيش عاد غادي غنخرجو كامل، عاد غنزيد من داك اللي دخلني في المره الثانيه 300 كيلو. دونك اوتوماتيكمون فاش كنقول لكم خصكم تخرجوا ديك 300 كيلو من الحاجه الاولى ولا لي ماتيغ اللي كانت عندي في الستوك الاولانيه، اوتوماتيكمون كنمشي لهادي لهاد 200 كيلو ب 20 درهم. هنا كيطرح السؤال، هنايا انا عندي السورتي ديال 300 كيلو وهذه غير 200 كيلو، بقات لي 100 كيلو عاد عندي الحق نهزها من هاد الثانيه. داكوغ، دونك بمعنى ها نتوما في السورتي هزيت هاد 200 كيلو كامله اللي ب 20 درهم، ها انا هزيتها وعاد مازال ناقصاني واحد 100 كيلو عاد هزيتها من لو ستوك اللي دخل من موراه. كون كان مثلا عندي هنايا 3 ديال لي ستوك 200 و 800 و 3 مثلا 500، كنت غادي نهز من 800 حيت 500 دخلتني هي الثالثه. داكوغ، جيسبر تفهموا. دونك 200 هي الاولى دخلتني هي الاولى، دونك كتهز كامله، مازال شايط ليا، دونك مازال شايط ليا على 300 كيلو 100، دونك كنهزها ديك 800 100 هزيتها من لا مارشانديز اللي دخلت لي ب 18 درهم اللي هي 1800. دونك اوتوماتيكمون في الستوك شحال باقي لي في الستوك؟ كانت عندي اول حاجه 200 كيلو ب 20 درهم هزيتها كامله، دونك زيرو، بقات لي صفر كيلو من لا مارشانديز اللي فيها 20 درهم بري اونيتير اللي يعني صفر، ما بقاتليش يعني 0,000. موراها لو ستوك ديال 800 كيلو، ديال 800 كيلو هزيت منه 100 كيلو، دونك 800 ناقص 100 بقات لي 718 هادي فوا هادي 2600. موراها عندي واحد لونطري، ديما لونطري ما عنديش فيها اشكال. لونطري كونتيتي عندي ديجا عاطيني هي 400 كيلو، لو بري اونيتير عاطيني هي هو 16، دونك 400 فوا 16 هي 6400. نمشيو لو ستوك. لو ستوك ديجا شنو عندي انا في لو ستوك انيسيال بعدا؟ عندي 700 ب 18 ب 2600، ايوا نكتبها عاد نشوف شنو دخلت، ودخلت 400 ب 16 درهم ب 6400. علاش ما لقيتهمش؟ لان ما عندهمش نفس لو بري يونيتير، هذا ب 18 وهذا ب 16. كون كانت عندي هاد لونطري دخلتها ب 18 واخا غندير 700 زائد 400 وغندير 18 بري يونيتير واحد وغتكون عندي فالور وحده. نو، هنايا عندي دي بري مختلفين. دونك و 700 هي الاولى عاد 400 حيت 700 هي اللي كانت عندي قبل في الستوك، عاد 400 باش من تكون عندي شي سورتي راه غنهز من هاد 700 حتى لا ما كفاتنيش عاد نهز لها 400. موراها عندي واحد لا سورتي ديال 600 كيلو، فوالا 600 كيلو غنمشي نرجع لو ستوك انيسيال ديالي، لو ستوك بريسيدون ديالي اللي هو لو ستوك انيسيال، غنرجع ليه اول حاجه دونك 600، دونك تنهزها من اول سطر 600 غنهزها من هنا. شحال عندي هنا؟ عندي 700 كافياني وغادي تشات لي 100، دونك ما عندي ما نكمل. دونك من هنا غنهز 600 لو بري اونيتير اللي هو 18، هذيك فوا هذيك دي 1800. شحال بقات لي؟ 700 ناقص 600 بقات لي 100 ب 18 اللي هي 1800، وهذاك ديك لونطري اللي كنا درنا قبل ديال 400 راه باقا هي 400 ب 16 6400. تري بيان. مورا عندي واحد لونطري ديال 200 كيلو فوا 15. هادو دي دوني كيتعطاو كيف ما قلت لكم ديال لونطري اللي غتعطيني لو مونطون 3000. هنايا غنمشي لو ستوك. شنو كان عندي ديجا انا في لو ستوك؟ كان عندي ديجا في لو ستوك واحد 100 كيلو اللي ب 18 درهم وواحد 400 كيلو اللي ب 16 درهم. ودابا شنو دخلت واحد 200 كيلو اللي ب 15 درهم. حتى هي بري مختلف، دونك غتحط بوحديتها حتى هي 200 فوا 15 تاكالا 3000.
موراها عندي واحد لا سورتي ديال اش ديال 250 كيلو. فوالا اول حاجه من سمعنا 250 كيلو غادي نطلع الستوك انيسيال، خصني نهزها من الاول شنو عندي فيه غير 100 وانا خصني 250. دونك نهز بعدا هاد نهز ديك ال 100 غنشوف لو ستوك اللي من موراه فيه 400. بعدا عندي واحد لا سورتي ديال 250. من نهز ال 100 غنحيد بعدا هاد ال 100 هادي، شحال غتبقى لي؟ 250 ناقص 100 غتبقى لي 150. 400 كبيره على 150؟ وي كبير على 150. دونك صافي غنهز منها هي 150. لنفرض كون كانت عندي هنايا 100 دونك مازال ناقصني واحد ل 50، غنهزها من هاد لو تروازيام ستوك. داكوغ هاد لو تروازيام لو نسميوه ان لو. تري بيان. دونك غنهز 100 ب 18، هاد السطر الاولاني غنهزو كامل غتبقى لي 150 غنهزها لهاد 400. 150 فوا 16 اللي هو 2400. دونك لو ستوك شنو باقي لي دابا في لو ستوك؟ اول حاجه كانت عندي في لو ستوك انيسيال 100 اللي ب 18 درهم، راني هزيتها كامله دونك ما بقاتش 000. كانت عندي 400 اللي ب 16 درهم، هزيت منها 150. 400 ناقص 150 est égal à 250. 250 fois 16 est égal à 4000 درهم. وهذا الستوك ديال 200 ما زدت منه والو، باقي كيف ما هو. دونك نزيد نحطو 200 fois 15 est égal à 3000. جيسبر تكونوا فهمتوا. المهم راه سي فاسيل، الواحد خصو غير يفهم لو برانسيپ ديال ان سي ام او بي. كنلاقي كنحاول نحسب ان بري اونيتير واحد. اما بالنسبه لفيفو والليفو نشوفوا فيفو الليفو بجوج بهم، ما كنلاقيش كل واحد بلو بري ديالو، كنحطوهم مختلفين يعني كل ان لو بوحديتو تيكونوا مفرقين. فوالا غير هو الفيفو انا فاش تكون عندي واحد لا سورتي راني كنهز من الاول من لو ستوك الاولاني اللي دخل عندي في لو ستوك الاولاني، ما كفانيش غنهز من الثاني، ما كفانيش عاد نهز من الثالث وانا غادا. باغ كونطخ لا ميثود لا دوزيام ميثود ان شاء الله اللي غنديروها في لا فيديو بروشين اللي سميتها ليفو لاست ان. هذه فيفو فيرست ان دخول اول، هذيك لاست ان. داكوغ يعني الاخر. يعني فاش كتكون عندي واحد لا سورتي بلاصه ما نهز من الاول كنهز من الاخر. داكوغ يعني صراحه يعني ماشي ما كاينش شي ديفيكولتي. ولا كانت عندكم شي كاستيون n'hésitez pas de mettre vos questions في commentaire ou bien surtout il y a des messages كيف ما مولفين. راني مخليه لكم النيميرو ديالي بروفيسيونيل، صيفطوا لي فيه ميساج كنجاوب على كلشي. وراه كنصيفط دي زوديو كنشرح فريمون، كيكونوا دي زوديو لي طوالين كنشرح يعني ما ترددوش. اي بون كنكونوا سالينا على الفيديو. بالنسبه خلاص لا ديرنيير كولون اللي هي التوتال ديما كنقول لكم لو ميم برانسيپ. لو توتال ديال الكونتيتي بحال مثلا ديال لونطري غندير توتال ديال الكونتيتي، توتال ديال المونطون. لا بغيت نلقى لو بري اونيتير غادي ندير لو مونطون ديفيزي سور لا كونتيتي. وبالنسبه للسورتي حتى هي السورتي غندير توتال ديال الكونتيتي توتال ديال المونطون، ولا بغيت نلقى لو بري اونيتير غندير المونطون ديفيزي سور لا كونتيتي. والستوك كيف ما العاده ماشي توتال، ديما تنقول لكم لا تنقول لكم لا ديرنيير ليني ديال الستوك هي اللي كندير فيها هي اللي كنحطها كوبي كولي في التوتال. بون كنكونوا سالينا لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله. et à la prochaine. merci pour votre vue.